7 من القراءات. نعم. من الممكن أن يا ترى نأخذ فكرة عن هذه القراءات ال7، وإذا كان بالإمكان أيضا أمثلة عليها بصوتكم. ما فيش مانع. هي القراءات ال7 القراء ال7 يعني. نعم. اللي هم متواترين من أيام الرسول. نعم. نافع المدني. نافع المدني. وابن كثير المكي. نعم. وأبو عمرو البصري. نعم. وابن عامر الشامي. نعم. وعاصم وحمزة والكسائي من الكوفة. نعم. فكل القراء دول ال7 روين عنهم، كل قارئ روين عنه 2. أيوة. فنافع المدني ده راوي عنه قالون وورش. نعم. وابن كثير المكي راوين عنه 2، البزي وقنبل. قنبل. نعم. نعم. وأبو عمرو البصري روين عنه 2، نعم. الدوري والسوسي. وابن عامر الشامي روين عنه 2، هشام وابن ذكوان. أيوة. وعاصم روين عنه 2، شعبة وحفص. أيوة. وحمزة روين عنه 2، خلف وخلاد. والكسائي روين عنه 2، أبو الحارث وحفص الدوري. أيوة. فالرواه دول ليهم يعني قراءات متعددة ومختلفة. أيوة. تختلف، وفي بعض القراء يعني يتفقوا في بعض الرواية. أيوة. مثلا زي المد المنفصل يا أيها الذين آمنوا. نعم. فيه اللي مد 2 حركات، أيوة. وفيه اللي مد 4 حركات، وفيه اللي مد 6 حركات. نقدر ناخذ مثل كذا ولو تكرمت؟ مثلا يعني زي قراءة قالون. نعم. يعني عاوزها على طول ولا بالتجويد؟ بالتجويد لو تكرمت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. دي رواية حفص. نعم. وفي أغلب القراء يعني بيتفقوا معاه فيها. أيوة. أو أغلب الرواة. نعم. الرواية الثانية اللي هجيبها بقى برواية أخرى. أيوة. هي رواية ورش. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. دي رواية ورش. نعم. والرواية اللي هقولها دلوقتي الثانية رواية حمزة. أيوة. أو قراءة حمزة. نعم. صح. نعم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدق الله العظيم. دي قراءة حمزة. جميل جدا. أستاذ عبد الباسط، يحدث مثلا بأنك أثناء قراءة إحدى السور مثلا تأتي على هذه الأنواع مع بعض عندما يكون هناك جمهور مثلا ومتجاوب
مثلا هذه السورة بالذات، نعم. والضحى والليل إذا سجد، نعم. تقرأها مثلا بقراءات مختلفة في وقت واحد؟ بس مش في نفس واحد. لا مش في نفس واحد. لا أقرأها بقراءات متعددة. لا أقصد في وقت واحد، يعني أقصد لنفرض بأنك في مسجد وتقرأ، هل تمر على هذه السورة وأنت وتقرأها بكل هذه الألوان في وقت واحد يعني؟ ما فيش مانع. يحدث ذلك. نعم يحدث. متى مثلا؟ عندما يكون الجمهور يطلب أو لا، ما هي على كل حال دي أولا قراءات متعلمها أنا. نعم. وفي ناس بتحب أن تسمع القراءات المتعددة دي. أيوة. لكن من ملاحظتك الشخصية أي أنواع القراءات يفضلها السامع؟ يعني والله هو في بعض البلاد، نعم، يعني مثلا في بلاد المغرب بيقرؤون برواية ورش. أيوة. لهجات، يعني لهجتهم هناك رواية ورش. أيوة. فالواحد بيبقى حريص يقرأ لهم باللهجة بتاعتهم. أيوة. في السودان نعم. تلاقي مثلا قراءة أبو عمرو. نعم. فالواحد بيقرأ لهم برضو بقراءة أبو عمرو. أيوة. في بلادنا هنا في البلاد العربية مثلا الكويت والسعودية والكويت والبلاد المشرق يعني. المشرق. نعم. بيقرأوا قراءة أو رواية حفص. أيوة. اللي هي الماشية على طول. يستسيغون رواية حفص. وفي بعض البلاد تحب تسمع بقى روايات متعددة. أيوة.